المهم يا جماعة دي برضو تقريبا تالت أكلة من السلسلة الماضية، مش عارفة. المهم هنا حاجة اسمها الرفيسة. تمام، دي رفيسة بالحشا. يعني هبقى اقول لكم عن طريقتها بعدين. تمام، دي المرقة بتاعتها والشوربة اللي بتنزل منها هنا، هي مزينة يعني. التزيين ده مش لازم ومش من مكونات الرفيسة بس، يعني عشان يدي نكهة وطعم حلو يعني بكده. المهم يا جماعة ده كمان كسكروت مغربي خلونا نقول. تمام، ف يعني اصناف كتيرة جدا جدا، والسفرة تفتح النفس كده. فاقول لكم برضو على السريع قوي. طبعا هنا ده لانشون او مرتديلا، هنا عادي جدا قرص، هنا زيتون، السكينة اللي هننزل بيها كده، هنا اللي جبنا مثلثات، هنا الشاي نسكافيه حليب، لا مش عارفه دي قهوة تقريبا، ما علينا. هنا مربى، هنا زيتون اسود مغربي، هنا حاجه اسمها بطبوط، هنا قرص زي ما قلت لكم. بطبوط، ما انا قلت ايه؟ طيب، وهنا حاجه اسمها ملوي زي مسمن كده بالظبط. وهنا اهم حاجه طبعا زيت الزيتون. نور. المهم هنا كنا عاملين سهرة يعني في السطح وكده، بنعمل الشوي يعني فراخ مشوية وكده. فهنا تيتا كانت بتحطهم في السخان وكده. هنا ملح وكمون، هنا الشاي اخضر، هنا زيتون، زيتون اصفر وزيتون اسود. وهنا السخان اللي بنحط السيخ مش عارفة يا جماعة بيقولوا له ايه. المهم هنا كمان الخبز. تمام، وبس هنا تيتا كانت بتعمل يعني في الفراخ، هي متبلاها قبل بليلة. هنا بقى الفراخ كنا حاطينها على الشواية يعني، وهنا بعد لما استوت.